شباب، شكلها هاي بيها شي، يعني الصراحة يمكن اتوقع شافت الفيديو اللي نزلته عليها قبل شوي. شوف، هسه اول شي جات تتمسخر علي ومدري شو تسوي وتنشر، مدري شو تقول، وهسه شوف شو تقول: مبروك يا عمي، تستاهلي كل خير يا عمي. وقبل كم شهر، ما ادري كم، والله ما اعرف، تعاركنا، يعني تهاوشنا، لانه كانت تريد تباس حسابي اللي يعني مال روبلوكس. ما اعرف شو تقول، تقول اشحن لك، ما اتذكر الصراحة ابدا. فاتوقع هذا السبب، انا هذا الشيء الوحيد اللي اتذكره. شو يعني بالله بيها شي هالبنية؟ يعني والله ما اعرف ايش بيها حرفيا. يمكن بس شافت انه انا نزلت فيديو عليها وكتبت لها الرد وقال جاي اقول لكم قولوا شنو يعني شو ردكم شنو عليها. شوف، هسه جاي تقول، عم تقول واي كذابة، بعد قلت لها مبروك وتستاهلي كل خير يا عمري. بعد النفاق مالتها، استغفر الله، منافقة. طبعا انا عصبت كلش، بس ما اقدر اعلي صوتي او اسب او اغلط، لان ليش اسب واخذ ذنوب على الفاضي؟ وهم ما اقدر اصيح لانه الساعة 7 الصبح. وبس يعني اريد اعرف شنو هالمنافقة. اتمنى تشوف الفيديو وتشوف روحها شقد، استغفر الله. ف yes، bye. لا تنسوا تحطوا like، share، subscribe بالقناة. بس bye، احبكم.